اذا بالمناسبة هذا خويا يعني باك شغل نتلاقى به معك دوك نولوا هكذا، يعني مشكل تاع السوق هذايا، c'est dommage، ولكن معليش. المهم بالمناسبة خونا هذايا يخدم بزاف les canaris ويخدم beaucoup plus الطفره، لهذا يعني نحب نتلاقى به ونصور له الطيور تاعو، وان شاء الله كي خلينا رقم الهاتف، يعني اللي يحب الكناري يغاردي ال numéro تاعو، parce que يجيب كامل presque الانواع، كيما اليوم جاب لنا في ال satiné، جاب لنا في ال gloster، وجاب لنا في ال jaspe هكذايا، جاب لنا في ال rouge allemand، يعني هادوما كامل في la race الله يبارك. و même يعني في l'âge راهم كامل باقي je pense 2021 2022 هكذا. يعني 2020 2022. sinon نبداو ب satiné، شحال دار؟ 500000. ال jaspe شحال دار؟ jaspe كاين تاع 500، كاين هذا واجد يدير 600. 600000، كاين 500 واللي واجد 600000. ال gloster شحال دار؟ نص دارت 400. دارت 400000، هذه 20 femelle. وفي الروج؟ كاين هذا الروج 400. 400، وهذه في البيضاء؟ porteur albino دار 700. 700000، هذا c'est un porteur albino، يعني يكون باباه mâle albino، يماه ما على باليش في ال récessif ولا هكذا. الله يبارك. المكان ذكرني يتواجد وين؟ رويبه. فرويبه، الله يبارك. خلينا رقم الهاتف هكذا يتواصلوا معك. 05 59 59 53 42 06. 42 06، هذا هو الرقم تاعو، تقدروا تغارديوه parce que يجيب طيور الله يبارك. mon frère نقول لك بارك الله فيك ويعطيك الصحه، c'est gentil خويا العزيز. مع خونا لهنايا كذلك جاب لنا ال couple satiné هذه ما شاء الله، باقي 2022. دائما كاين مصاغر اللي ربما معليش ما يعرفوش، معليش، دائما la bague هو الخاتم، والخاتم معناها يعني شي carte d'identité اللي تعرفوا يعني l'année اللي زايد فيه. ودائما ننصحكم في الطفرة اشروا يعني كي يكون مباقي خير. هذه هي. شحال داروا هكذا خونا؟ عطاوني 8 ونص. عطاونا 8500 دينار، والبيع ان شاء الله شحال يروحوا؟ البيع 11 مليون. 11 مليون كما قال لكم، مليون ça dépend على حساب السوق. خويا نقول لك بارك الله فيك ويعطيك الصحة، c'est gentil. يعطيكم الصحة. صحة. إذا كما قال لكم خونا مع انتي وهذه بسم الله ما شاء الله حاجة شابة بزاف، تزيو روج الله يبارك. هذه واش من العام تكون خونا؟ هذه 2021، تقدر تكون صغيرة، parce que علاش؟ دائما كي تشوفوا تفارتيها صغار هكذايا ويعني رجليها صغار، تفهموا باللي يعني ماشي كبيرة بزاف. sinon اذا لقيتوا يعني رجليها خشان بزاف ولا راح تفهموا باللي يعني كبيرة في l'âge، تكون بالك 2017 2016 ولا، الله يبارك. sinon شحال دارت السومه هذه يا خونا؟ دارت 600000 يعني ساوموه، والبيع ان شاء الله شحال تروح؟ 800000. خونا نقول لك بارك الله فيك وربي يرزق. نجوزو عند المسخر لهنايا، جاب لنا هادو زوج les perruches، هادو couple ولا؟ الله يبارك. شحال داير فيهم؟ سمونا 100. ساوموه ب 100000، شحال حبيت تبيع؟ 200. 200000، يعني 100000 حقروه شوية مسكين، ولكن 200000 يعني au moins 100000 الواحد من صغار. صحيت، بارك الله فيك. خويا العزيز واش راك mon frère؟ السلام عليكم، واش راك؟ نهبطوا شوية معليش، بارك الله فيك. خونا كذلك شوفوا جاب لنا هدايا ال satiné في الزيوروج الله يبارك في ال huppé، حاجة شابه بزاف. جاب لنا هدايا normalement هدايا في ال agate mosaïque rouge، شباب بزاف كذلك. راهو حاب يدوش، يعني هي ما كاش سخانه بزاف، ولكن هكذايا وقت ال couplage يحبوا يدوشوا. وعندنا هذاك في مرة شابه، وعندنا هدايا ما على باليش في ال ordinaire، في ال ordinaire في ال blanc هكذايا في ال huppé الله يبارك. bon نبداو بال satiné، هذا شحال دار خونا؟ سمونا ب3.5، وال agate 3000 دينار، وال ordinaire مازال ما ساموناش، يعني ça fait plaisir. ال agate هذاك الله يبارك. خونا بارك الله فيك يعطيك الصحة، c'est gentil. السلام عليكم، واش راك خويا؟ ça va لاباس، راك مليح؟ عند خونا كذلك شوفوا واش جاب لنا لهنايا ال satiné هدايا باقي 2022، وجاب لنا في ال ordinaire. شحال دار satiné خويا؟ 450. 450 الله يبارك، 4500 دينار، وفي ال ordinaire 250. 250 الف. خويا ربي يرزق خونا، بارك الله فيك. خونا جاب لنا ليك les anciens normalement، واش راك؟ ça va لاباس؟ ليك يعني شباب بزاف، قال راه واجد عنده 3 سنين، حاجة قوه. 600 نعطيه خويا. 600 الف ندي خويا، بارك الله فيك. يعني شوف اسمحوا لي خوتي السيرامي زنبيق، يعني ما عليك الله يبارك، ما نقد négocier عليك حنايا. هذا شحال عنده cage خونا؟ والله غير عنده شهر على السيد، انا شريته على جال ال cage. d'accord، على جال شريته على جال ال cage. شريته على جال ال cage. علاش؟ ما قنيت ما باش نرمي صح، وما كذا واش دير له هذا؟ يا سومه طرية اللي جا. ça fait plaisir. شحال درت له سومه هذايا؟ لا 70,000. 70,000 يبيع والله. هذا لو كان تكوبليه مع كناريا يخرجوا لك des milliers قوه. معليش خويا، اذا انا داير له سومه هايلة كاع. خونا بارك الله شيخ، واش راك؟ ça va لاباس بخير؟ راه معنا هنا يا شيخ les anciens، الله يبارك ما شاء الله. شفناه هذا. لاباس شيخ بخير؟ bien، ça fait un grand plaisir. اذا مع خونا لهنا شوفوا كذلك الله يبارك جاب لنا هذوما les muelets، هذوما في السيرامي زنبيق، يعني mâle سيرامي زنبيق و femelle كناريه، يخرج لكم des muelets شابين، surtout الى لقمتهم مقنين، يعني صراحة راح يكون ال prix تاعو غالي بزاف الله يبارك. sinon لا ما لقمتوش راح يخرج لك يعني نص مخلط، نص غنا كناري ونص غنا سيرامي زنبيق. وراكم تعرفوا اصحاب ال mulet ما يحبوش كامل الويط يا اخي، الا كاين الويط راح كل شيء. معليش، شحال عندهم هذوما؟ يكونوا صغار شوية يا اخي؟ عام وشهر. عام وشهر الله يبارك. وشحال داروا السومه تاعهم؟ 450. 450,000، 4500 دينار. وعندنا كذلك هذايا، هادو خاوه خونا؟ ماشي 100 تحت، d'accord ماشي مشكل من بابات. انا كيما بوبدي ما هكذا مسكينه، راكم تسمعوا خاوتي، يعني ما كالكم parce que كاينه des fois يعني كي تزيد هكذايا تموت. اخويا ça fait plaisir mon frère، بارك الله فيك، الله يبارك يعطيك الصحة. السلام عليكم. جوزو عند المصغر لهنايا، جاب لنا كذلك ال satiné. c'est des mâles femelles خونا؟ ال mâle و deux femelles. mâle deux femelles الله يبارك. باقي فيهم la bague؟ ما فيهمش. bon كاين 21 ايوا. 2021. 2021 ايوا. و femelle ثاني 2021. 2021 الله يبارك، ماشي باقية، d'accord الله يبارك. شحال داروا السومه؟ عطوني 400. عطاونا 4000 دينار، بيع مازالهم بعاد ولا تمتم؟ دايرهم 500. 500,000، 5000 دينار، يعني ال satiné ça va راه في ال prix raisonnable. خونا بارك الله فيك يعطيك الصحة. المصغر جاب لنا femelle قوة الله يبارك، في الهيبي yeux rouges، حاجة طاشة، هذه اللي يديها يخدم بها حاجة شباب بزاف. هذه شحال عندها هذه؟ هذه تاع العام. تاع العام شابة. femelle يا أخي شحال دايرة السومة؟ انا داير 300. 300,000 شابة بزاف صراحة. خوكم ناصر كان في الدراهم يديها هدية parce que شابة بزاف، هدية تكوبليها مع satiné يخرجوا لك فروخة شابين بزاف. ليدو الله يبارك ما شاء الله. ولا هذا اذا راني مع خويا لهنا، يعني حوست عليه خوتي صراحة كي يكون السوق مخلط non seulement راح نضيع وقت و non seulement ما راحش يكون فيديو شباب بزاف. لهذا علاش كي كان السوق يعني كي كان كيما نقولوا حنا مستابيليزي، يعني كل يعني جماعة عندها بلاصتها باينة ونحفظ البلايص تاعهم، ولكن هكذايا c'est dommage. بالمناسبة خونا يخدم طيور ما شاء الله، quelque soit في المقنين ولا حتى في الكناري. راح ندير لكم السلعة اللي راهي موجودة كالعادة، نخلي لكم رقم الهاتف اللي intéressé يتصل به. bon لهنايا عندنا في الجاسب ياك، بقاو غير هذه جيروز، وهذه في الزيوروج الله يبارك في الجاسب، هذه تباعد. وهدايا شنو هدايا في هذه في البرعه واش من راس اكات هذه الله يبارك شابه بزاف. شحال دارت هكذايا؟ دارت 4.5 ما شاء الله. عندنا هنا كذلك في الجاسب هذاك اكات هدايا شباب بزاف الله يبارك، والاخر في الهيبي ما شاء الله كذلك هنايا دائما في الجاسب. ثم خونا يجيب سلعه الله يبارك. زيدوا تشوفوا هنايا جاب لنا في المقنين في مالا من الكبار كما يقولوا الله يبارك. شوف تاع كاجا شابه بزاف ما شاء الله، راهم باقيين باقية 2022 صراحة. هادو اللي يديهم ان شاء الله يقدر يخدم بهم à l'aise. شحال ياخذ ال prix تاعهم؟ هذيك اللي منها عطاو لي 8 اللي ماشي باقية، اللي ماشي باقية 8000 والباقيه ما ساموناش ما شاء الله. خدمة يعني يقدر يبطاي ولا مازال شوية؟ هذه بدات تغني هذه منا هكذا باقية تغني ما شاء الله صراحة شابين بزاف الله يبارك. وعندنا اللي ما حبش يغني لك هذا يا اللي ما حبش يغني لنا، هذا يا راهم باقي 2022 2022. هذا تاع الجمعية يا اخي، la bague تاع الجمعية يعني تجي couleur وحدها ماشي كيما الاخرين الله يبارك ما شاء الله. وشحال دار السومه؟ عطاونا 22 السوق اللي فات. خلي دوك يبدا يغني يدير له فيديو ان شاء الله ان شاء الله bien sûr. دوك نديها parce que الاخر. اذا هكذا دوك نخلي لكم رقم الهاتف لكم هذا، والله العظيم يعني ça fait plaisir تغارديو ال numéro ديالو parce que يعني يجيب طيور ما شاء الله، تقدروا من ذاك هكذا تتصلوا. نعم. عندي البينو طيف مدور. هو عنده كذلك albino femelle راهي مدورة العش. couple couple. Couple الله يبارك، راهم مدورين العش ما شاء الله. خويا قول لي الرقم. 0552. 0552. 82. 90. 90. 71. 71. المكان راه متواجد هنايا في الحراش. هذه انا مقلية اللي مليها. هذه هذه. اهلي الاكات هذه شابه بزاف، خدمة مع مقنين ما شاء الله. جرب اعطيني هذيك parce que نقلع لها. نزيدو نجوزو لعند خونا لهنايا، الله يبارك، جاب لنا mâle نينو في الشباب الله يبارك. خوتي النينو كذلك يعني نعيطوا له بالعربية الحسون البري هكذايا، وراهم باقي ما شاء الله. يعني هذا زايد في cage هكذا الله يبارك، زايد في cage. خوتي les mères تاعو كذلك يخرجوا ما شاء الله. شحال داير له السعر هذايا؟ عطاونا 700. عطاونا 7000 دينار، والبيع ان شاء الله شحال يروح؟ الغنام مقنين. الغنام مقنين هنا ما كاش كاع هكذا الله يبارك. نقول لكم غنا مقنين ما شاء الله. وهذا وشنو خونا؟ هذه كناريه. هذه كناريه عادي، اسمع يعني كنت coupler هذا مع هذا يخرجوا des mères شابين الله يبارك. حاب تخلي الرقم تاعو si jamais يتصلوا بك؟ صحيت خويا، قول لي. 05. 05. 41. 41. 78. 78. 92. 92. 83. مكان وين نلقاوك خونا؟ وين؟ في حسيدين. نحيوا ولاد الحومه لوساندي ليبي خاوتي توحشناها على المناسبة. خاوتي هذا ال mère اللي plutôt النينو هذا اللي يحب النينو يديه حاجة شابه بزاف. هنا بارك الله فيك ويعطيك الصحة. اذا بالمناسبة كذلك مع خونا جاب لنا الفيريش هذايا العويقل لا سمال خونا. mâle. الله يبارك. شحال تبيع لي سومه؟ عطاونا 100000. عطاونا 100000. grande taille. ياه grande taille ما شاء الله. شحال تبيع فيه؟ مازال. مازال شوية. مازال شوية. 150 يدي passé. شوية اكثر. شوية اكثر. هذا في la race ولا؟ La race. واش من la race هذايا؟ المون. D'accord، parce que انا في الفريش نعرف الهوغومورو ما نقولهاش هي ماشي الهوغومورو هي وكاين في ال anglais كاين، يعني c'est pour ça انا خاطيني شوية. خونا بارك الله فيك يعطيك الصحة. ندوزو عند اخينا لهنايا جاب لنا مقنين الله يبارك، راهو باقي 2022 19 الله يبارك 2019. وهذا ملقم كيفاش خونا؟ coupleur هذا. coupleur الله يبارك، شون شباب ما شاء الله. وشحال دار السومه تاعو؟ دار 16. دار 16. ساموك ولا البيع؟ لا. مثلا البيع تاعو 1600، ولكن شباب خاطي صراحة مقنين روعة. يمكن نخلوه كدا démarrer normal. Ça dépend. الله الله يبارك. حاب تخلي الرقم تاعو خونا on sait jamais يعيطوا لك عليه. معليش. صح قول لي. 07. 07. 80. 80. 31. 31. 36. 36. 59. 59. المكان وين نلقاوك خونا؟ برتوته. راه متواجد في برتوته خالتي ما شاء الله مقنين الله يبارك. خويا نقول لك بارك الله فيك ويعطيك الصحة. c'est gentil. بسم الله ما شاء الله خونا جاب لنا femelle من الكبار الله يبارك. انا صراحة عباك قلت لكم اش ما نرفدش معايا دراهم parce que نكون بال survêt نخاف يطيحوا لي، ولكن كاين des femelles اللي كي نلقاهم نحب نديهم كيما هذه باقي 2021 شابه بزاف في الزيوروج حاجة تحفة. شحال دايرها سومه هذه خونا؟ دايرها 6000 6000 دينار، ولكن ماشي خسارة اللي عنده في ال satiné ولا عنده في ال mosaïque yeux rouges ولا في ال jaspe yeux rouges يكوبليها مع هذه راح يخرج لكم فروخه ما شاء الله. Mon frère بارك الله فيك يعطيك الصحة. دائما كاين ناس انتقدتنا la dernière fois قال لك خويا ناصر تصورنا la poubelle وكذا، ولكن c'est dommage خوكم ناصر همزه تواصل. انا ما عنديش كما يقولوا ما عنديش يعني شخصية كبيرة باش نقدر نريكلامي على الشيء هذايا، c'est bien dommage. هذه هي واش حبيت نقول لكم تهلاو في رواحكم. قناة ناصر تيفي تحييكم، سلام. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.